السلام عليكم. معكم الأستاذ نبيل مرزوقي، أستاذ مادة الرياضيات من سونتر إكسيلونس مرزوقي. وفي هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا كيفاش كنتعاملوا مع الدرس ديال المعادلة التفاضلية. المهم بالنسبة للمعادلة التفاضلية كاين معادلة تفاضلية من الدرجة الأولى وكاين معادلة تفاضلية من الدرجة الثانية. طريقة الحل ديال المعادلة التفاضلية من الدرجة الأولى ونشوفوا حتى طريقة الحل ديال المعادلة التفاضلية من الدرجة الثانية. نبداو بالمعادلة التفاضلية من الدرجة الأولى. دونك المعادلة التفاضلية كاين من الدرجة الأولى وكاينة من الدرجة الثانية. في المعادلة التفاضلية من الدرجة الأولى كتكون عندي يا إما إكغيك بريم كتساوي أ إكغيك، هذه معادلة تفاضلية. الحل ديالها كيتكتب على حلها هو إكغيك إكس كتساوي لامدا إكسبونونسيال أ إكس. دونك المعادلة التفاضلية ديال هذا الشكل الحل ديالها كيكون هو هذا. إلا بغينا ناخدو مثال، إلا خديت إكغيك بريم تساوي 2 إكغيك، حلوها هو إكغيك إكس إيكال لامدا إكسبونونسيال الأ. الأ هو جوج، دونك إكسبونونسيال دو إكس. وما ننساش واحد الحاجة مهمة، لامدا appartient à R. لامدا عدد حقيقي، هنا لامدا appartient à R. دونك الحل ديال هذه المعادلة التفاضلية وهذا. ناخذ مثال آخر. دونك مثال الثاني، إلا خديت إكغيك بريم إيكال موان 5 إكغيك، حلوها هو إكغيك إكس كتساوي لامدا إكسبونونسيال الأ. الأ هو اللي مع إكغيك، دونك موان 5 إكس. كاين عندنا شكل آخر ديال المعادلة التفاضلية. إلا خدينا إكغيك بريم كتساوي أ إكغيك بلس بي، هذه معادلة تفاضلية. الحل ديالها حلها هو إكغيك إكس تساوي لامدا إكسبونونسيال أ إكس موان بي سور أ. دونك كانت عندك معادلة تفاضلية على هذا الشكل، الحل ديالها هو هذا. كانت عندك معادلة تفاضلية على هذا الشكل، الحل ديالها هو هذا. نعاود، كان عندك معادلة تفاضلية على هذا الشكل، الحل ديالها هو هذا. كان عندك معادلة تفاضلية على هذا الشكل، الحل ديالها هو هذا. غادي ناخدو أمثلة. دونك مثال، إلا خديت باغ إكزومبل، إلا خديت إكغيك بريم إيكال 2 إكغيك بلس 3، و بيان سور حتى هنا ما ننساش لامدا راه توجور appartient
appartient à R. Donc y' égale 2y, 2x, y' égale 2y plus 3. هذا هو الأ وهذا هو الب. حلها هو كنكتب y x égale lambda exponentielle l'A هو 2 donc 2x moins le B شوف شحال هنا 3 donc 3 على A اللي هي 2 صافي و lambda appartient à R. ناخد مثال آخر. إلا خديت y' égale moins 5y plus 2 حلها هو yx égale lambda exponentielle الأ عندي هنا هو ناقص 5 والبي هو 2 دونك moins 5x moins 2 اللي هي b sur a اللي هي moins 5. بيان سور غادي نبسط ايكال لامدا اكسبونونسيال moins 5x. هاد لو موان اللي كاين هنا غادي يطلع حدا هاد الموان اللي كاين هنا دونك ناقص في ناقص غتعطينا زائد ناقص في ناقص غتعطينا بلس 2 sur 5. وما ننساش لامدا appartient à R. Donc تعطاتك équation différentielle sur هاد la forme, la solution ديالها هادي. عطاتك équation différentielle sur هاد la forme, la solution ديالها هي هادي. وشفنا كل كا فيه جوج د الامثله كيفاش كنقدروا نتعاملوا معها. دونك هذا الحاله ديال المعادله التفاضليه من الدرجه الاولى. دابا نشوفوا المعادله التفاضليه من الدرجه الثانيه. المعادله التفاضليه من الدرجه الثانيه هي اللي كنكتبوها على هذا الشكل a y seconde plus by prime plus c y égale 0. دونك هذه كتسمى équation différentielle ديال دوزيام دوغري. كيفاش كنفرق ما بين ايكواسيون ديفيرونسيال ديال دوزيام دوغري و ايكواسيون ديفيرونسيال ديال بروميير دوغري؟ الا لاحظتي معايا هنا عندي y بريم شريطه وحده. شوف شريطه وحده دونك الدرجه الاولى. هنا شريطه وحده دونك الدرجه الاولى. شوف شنو عندي هنا بريم وعندي سكوند دونك هذه كتسمى من الدرجه الثانيه. اللي كيخليني نعرفها بلي راه من الدرجه الثانيه هي كتكتب لي على هذا الشكل عندها هنايا جوج ديال الشريطات. دونك هذه كتسمى ايكواسيون ديفيرونسيال ديال سكوند دوغري ماشي ديال بروميير دوغري كيف ما شفنا هنا. الحل ديال هذه خاصني نحدد اول حاجه المعادله المميزه. كنكتب المعادله المميزه هي كيفاش كنلقى المعادله المميزه. شوف شنو كندير. هاد y سكوند كنعوضها y سكوند غادي نعوضها ب r كاري. وهاد y بريم غادي نعوضها ب r. وهاد y ما غنعوضها بحتى شي حاجه غادي نكتب غير سي. دونك شوف المعادله المميزه شنو هي. قلنا a r كاري دونك هاد y سكوند عوضتها ب r كاري لحقاش عندها جوج ديال الشريطات درت هنا جوج زائد b y بريم عندها شريطه وحده دونك غادي ندير r زائد y ما غاديش ناخدها غادي نكتب سي ايكال 0. هذه كتسمى المعادله المميزه ديال المعادله التفاضليه ديال ليكواسيون ديفيرونسيال.
Donc équation différentielle du deuxième degré. المعادلة المميزة ديالها ولا l'équation caractéristique ديالها هي AR carré plus BR plus C égale 0. دونك كنقول لي مون بالعربية وكنعاودهم بالفرنسي باش يستافدوا الناس العربية ويستافدوا الناس البيوف. دونك سواء كنتي عربية سواء كنتي بيوف تقدر تستافد من هاد لو كور. دونك l'équation caractéristique هي هادي. غتقول لي ومن بعد ما درت l'équation caractéristique شنو غادي ندير؟ وعندك اون ايكواسيون كاركتيرستيك غادي تمشي تحسب دلتا. هاد ليكواسيون كاركتيرستيك خصنا نحسبوا ليها دلتا. دونك غادي نحسب دلتا اللي هي مميز للمعادله. كنحسبوا دلتا بيان سور شحال كتساوي؟ دلتا ايغال بي كاري موان 4 ا سي. دونك هادو هما لي زيتاب اللي كنديرو انا كنحل في المعادله التفاضليه ليكواسيون اللي كنحل في ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي. دونك كنحسب دلتا. من بعد ملي كنحسب دلتا بيان سور دلتا راه كيعطيني ثلاثه ديال لي سوليوشن، يا اما دلتا بوزيتيف يا اما دلتا ايغال زيرو يا اما دلتا نيجاتيف. دونك ثلاثه د الحوايج. الا عطاني انت اذا كان دلتا بوزيتيف، إلا كان دلتا بوزيتيف شنو غيكون عندي؟ إذا كان دلتا كيساوي زيرو شنو غيكون عندي؟ وإذا كان دلتا نيجاتيف شنو غادي يكون عندي؟ دونك ملي كيكونوا دلتا بوزيتيف كلشي كتعرفوا بلي عندنا جوج ديال الحلول. كيكونوا عندنا جوج ديال الحلول غتكون عندي R1 و R2. Donc juge ديال الحلول R1 égale moins B moins la racine de delta sur 2A ou R2 égale moins B plus la racine de delta sur 2A. Donc هادو هما جوج الحلول اللي كيكونوا الحل الاولاني والحل الثاني. هادشي الا كان دلتا بوزيتيف عندي جوج ديال الحلول. كان دلتا كتساوي زيرو عندنا حل واحد شنو هو؟ R كنسميوه R ولا كنسميوه R زيرو اللي بغيتي كتساوي موان بي سور 2 زيرو. هذا هو الحل. وإلا كان دلتا نيجاتيف شنو كيكونوا عندي؟ كيكونوا عندي جوج ديال الحلول عقدية. إذا كان دلتا نيجاتيف كنقول لي المعادلة حلين عقديين اللي هما شنو هما؟ Z1 ولا R1 égale moins B moins I la racine de la valeur absolue de delta sur 2A ou R2 égale moins B plus I la racine de la valeur absolue de delta sur 2A. دونك هادو جوج الحلول ملي كتكون دلتا بوزيتيف. حل واحد ملي كتكون دلتا ايكال زيرو. حلين عقديين ملي كتكون دلتا نيجاتيف. شوف معايا هذا وهذا وهذا عاد غادي نرجعوا ليه. شوف معايا هذا شنو كندير. دونك ملي كتكون دلتا بوزيتيف ولقيت جوج ديال الحلول كنقول حلول المعادلة التفاضلية ولا حل المعادلة التفاضلية هو y x égale alpha l'exponentielle r1 x زائد bêta l'exponentielle r2 x. وما ننساش que alpha ou bêta appartient à R. ملي كتكون دلتا ايكال زيرو هنا غادي يكون عندي حلول المعادلة التفاضلية. غادي نكتب YX égale alpha X plus bêta
l'exponentielle r x. وما ننساش que alpha bêta appartient à r. دونك هذه الحالة الأولى، هذه الحالة الثانية. نشوفوا دابا الحالة الثالثة في الورقة. دونك نعاود مني كتعطيني دلتا صغر من زيرو، كنقول لي المعادلة شنو عندها جوج ديال الحلول عقدية اللي هما R1 و R2. مني كنحسب الحلول وكنلقاهم كنقول حلول المعادلة تفاضلية YX égale l'exponentielle Px, l'exponentielle Px كنحل قوس كنقول ألفا cosinus Qx plus bêta sinus Qx. شكون هو البي وشكون هما الكيو؟ شكون هو البي وشكون هو الكيو؟ هما هاد الحلول اللي كنلقى. نرجع دوك الحلول اللي كنلقى هنايا. دونك الحلول اللي كنلقى من هنا كنجبد منهم بي وكنجبد منهم كيو. باغ اكزومبل الا خرجت ليا ار، الا خرجت ليا شوف R1 égale P plus IQ. هذا الحل الأول. R2 égale P moins IQ. دونك هادشي إلا خديت أنا المعادلة التفاضلية وخرجت ليا دلتا نيجاتيف وحسبت الحلول، هادو هما الحلول اللي خرجوا ليا R1 و R2. دونك هاد R1 و هاد R2 هما الحلول اللي خرجوا لي هنا R1 و R2 اللي حسبتهم بهذه الطريقه وقلنا حلين عقديين مترافقين. نسيت هنايا مترافقين. وحنا غادي هادشي كامل غنديرو فيه امثله تتفهموا مزيان. كنقول هاد البي اللي كاينه هنا راه هي هادي وهي هادي، كتعرفوا كاملين بلي راه نفس العدد كيكون عندي هنا. دونك الا كانت جوج هنا غتكون جوج هنا، ثلاثة هنا غادي تكون ثلاثة هنا. هادو هما اللي كنحطها هنا. والكيو منين غنجيبوها؟ هي هادي، هادي هي كيو، هادي هي كيو اللي كنكتبوها في هاد البلاصه وكنكتبوها في هاد البلاصه. و بيان سور ما ننساش كو الفا بيتا appartient à R. هذا هو الكور ديال المعادلات التفاضلية. دونك غادي نحيد هاد الورقة ديال هاد الكور اللي غادي نرجعو نخدمو بها ملي غادي نحتاجو ليها ملي غادي نبداو لي زيكزارسيس دابا. دونك غادي نرجع نقول لك شنو غادي نديرو في كل وحدة. دونك غادي نحاول ندير دي زيكزارسيس في شاكا. إلا خديت باغ اكزومبل خديت حلة المعادلة ولا المعادلات تفاضلية، خديت باغ اكزومبل الأولى غادي ناخد y سكوند بلس 2y بريم موان 3y إيكال 0. باينه كمعادله تفاضليه من الدرجه الثانيه. علاش معادله تفاضليه من الدرجه الثانيه؟ لحقاش عندها جوج شريطات. شنو كنكتب؟ هادشي اللي كتبت لكم هنا. اول حاجه كنكتب المعادله المميزه. نكتب المعادله المميزه هي كيفاش قلنا كنلقى المعادله المميزه. هاد ار سكوند هي ار كاري، هاد y سكوند هي ار كاري،
هاد y هي r وهاد y ما كنعوضهاش هي غتولي عندي r carré plus 2r moins 3 égale 0 اشنو كتبت لكم ثاني نحسب دلتا دونك نحسب دلتا دلتا كتساوي b carré moins 4 ac دونك شكون هو الأ عندنا هنا هو واحد البي هو جوج سي هو موان 3 دونك غنقول بي كاري اللي هي 2 كاري موان 4 فوا ا اللي هي 1 فوا سي اللي هي موان 3 ايكال 2 كاري سي 4 ناقص في ناقص غتعطينا زائد 3 في 4 12 توتال 16 دلتا بوزيتيف شوف اون فوا تخرج لك دلتا بوزيتيف صافي هادي هي الهضره اللي غادي تقول هادي صافي ديال دلتا بوزيتيف دونك شوف شنو غادي نكتب غادي نحسب R1 égale moins B moins la racine de delta sur 2A égale moins B اللي هي moins 2 moins la racine de 16 sur 2 fois 1 2 fois A lié 2 fois 1 égale moins 2 moins racine de 16 c'est 4 sur 2 moins 2 moins 4 moins 6 sur 2 moins 6 sur 2 c'est moins 3 donc هذا الحل الاولاني نمشي نحسب R2 égale moins B plus la racine de delta sur 2A égale moins 2 plus la racine de 16 sur 2 fois 1 égale moins 2 plus 4 sur 2 moins 2 plus 4 c'est 2 sur 2 2 sur 2 c'est 1 donc بعد ما حسبنا الحلول R1 و R2 شنو كنكتب حلول المعادلة التفاضلية حلول المعادلة التفاضلية ولا حل المعادلة التفاضلية شنو كنكتب هادي اللي كاينه هنا دونك نفسها غادي نعاود ننقلها نكتبها دونك عندي y x égale alpha l'exponentielle R1 x plus bêta l'exponentielle R2 x تساوي alpha donc yx تساوي alpha R1 غنعوضها بالقيمة ديالها اللي لقينا اللي هي exponentielle moins 3x plus bêta l'exponentielle R2 نعوضها بالقيمة ديالها اللي هي 1x on simplifie هاد الكتبة هي alpha exponentielle moins 3x plus bêta l'exponentielle x on نقول alpha bêta appartient دونك هذا الحل المعادلة التفاضلية الأولى نشوف معادلة تفاضلية أخرى دونك ثانيا جوج y seconde plus y prime moins y égale 0 دونك بنفس الطريقة نقول المعادلة المميزة هي y seconde قلنا هي r كاري y prime هي r و y ما غنعوضهاش غناخد غير داك العدد اللي معاها اللي هو واحد دونك هي جوج r كاري بلس r موان 1 égale 0 غادي نحسب دلتا كتساوي b كاري موان 4 c الأ هو جوج b هو واحد c موان 1 دونك égal b carré اللي هي 1 carré moins 4 fois a 2 fois c moins 1 égal 1 carré c'est 1 moins fois moins plus 2 fois 4 8 8 plus 1 9 donc delta positif ملي كتخرج delta positif عندي deux solutions R1 égale moins b moins la racine de delta
sur 2a. Il y a moins b, il y a moins 1, moins la racine de 9 sur 2 fois 2, égale moins 1, moins la racine de 9, c'est 3 sur 4. Moins 1, moins 3, moins 4 sur 4, égale moins 1. هذا هو المهم. R2 égale moins b plus la racine de delta sur 2a égale moins 1 plus la racine de 9 sur 2 fois 2 égale moins 1 plus 3 sur 4. Moins 1 plus 3, c'est 2 sur 4. 2 sur 4, c'est 1 demi. غادي نكتب حلول المعادلة التفاضلية. حلول المعادلة التفاضلية. واشنا هي القاعدة اللي غنخدم هي اللي كتبنا دابا هنا هادي. دونك غادي نعاود نقول هادي. y x égale alpha exponentielle r1 x plus bêta exponentielle r2 x. Donc yx égale alpha exponentielle. Donc r1 c'est moins 1 x plus bêta exponentielle r2 c'est 1 demi x. On simplifie الكتبة هي alpha exponentielle moins 1 هي moins x. لحقاش الآن ما كنكتبوش في المات. Plus bêta exponentielle 1 demi x. On ne sait que alpha, bêta appartient à R. هذه هي حلول المعادلة التفاضلية. ناخذ كآخر 3. غناخد y seconde plus 6y prime plus 9y égale 0. دونك نفس الصيغة اللي كنخدمو بها المعادلة المميزة de point اللي هي r carré plus 6r plus 9 égale 0. Donc seconde r carré 6 y prime هي r y ما كنكتبوهاش غنكتب سود. من بعد كنحسبو دلتا كتساوي b carré moins 4 a c. ال a هو 1 b 6 c 9. Donc b carré 6 carré moins 4 fois a اللي هي fois 1 fois c اللي هي fois 9 égale 36 moins 36 égale 0. دونك ملي خرجت لينا 0 شنو الكال اللي حنا فيه دابا؟ حنا في لو دوزيام كا. دونك ملي دلتا كتساوي لينا 0 غادي نكتب نفس هادشي اللي مكتوب عندي هنا غادي نعاود نكتب. دونك نفس هادشي اللي مكتوب هنا غنعاود نكتب هنا. نفس هادشي اللي مكتوب هنا هو اللي غادي نعاود نخدم به. شوف شنو غادي ندير. ملي خرجت ليا دلتا كتساوي 0 شحال من حل عندي نورمالمون اللي هو r égale moins b sur 2. R égale moins b sur 2. R égale moins b sur 2 égale moins 6 sur 2 fois 1 égale moins 6 sur 2 égale moins 3. من حسبت هذا اش غادي نجي نكتب حلول المعادلة التفاضلية. هي حلول المعادلة التفاضلية. شنو هما حلول المعادلة التفاضلية؟ غنكتب هادشي. دونك y x égale alpha x plus bêta l'exponentielle r x. و ال r شكون هو؟ هو moins 3.
دونك كتبت القاعده ونعاود نكتب الجواب كيفاش غادي يكون. دونك نجي نكمل هنا y(x) égale alpha x plus bêta l'exponentielle قلنا ال r هو moins 3x وما ننساش نكتب alpha bêta appartient à r.